كثير هي الاسئله. باش نشوف، باش ما نطرحوهاش للراي العام الرياضي، peut-être ما عندوش كل المعطيات، ماهوش فاهمها. على اساس تشوف la CAF، oui c'est vrai، la CAF في قبضه المغرب، اللوبي المغربي، وخلاها تاخذ قرارات مش قانونيه وفقد لها المصداقيه تاعها. La CAF يعني فقدت المصداقيه. واليوم كي نتكلموا على la commission interclubs اللي validات le maillot، باش تستناو واحد الدور على رايها. حنايا القضيه تاعنا رفدناها لل TAS. حنا دوك يعتمدوا الخريطه الوهميه، ما يعتمدوش، ما يهمناش. حنا خرجنا من la CAF، on a épuisé les voies de recours ورحنا محكمه لوزان. محكمه لوزان ستنظر في القضيه يوم 13 نوفمبر. Ils ont jumelé les deux affaires، USMA FAF contre la CAF، الاتحاد المغربي ونهضه بركان. Le 13 l'audition، peut-être le 13، peut-être le 14، le 13 novembre peut-être sur place يخرج ولا 2 jours après، 3 jours. صافي، حنا نستناو ال TAS، ما يهمناش كامل هاد. خلاص، la commission، هاد la commission حاكمها الموريتاني احمد يحيى. حنا الله جاي مع موريتانيا bien، بصح موريتانيا ضد الجزائر. هو اللي valida، il insiste. كي نتكلمك على la FAF، la CAF هذه ما عندهاش المصداقيه. Même كي درنا حنا le recours هرب هو كي ولات médiatisée، مع انه قبلها parce que ما كانش médiatisée. كي ولات médiatisée هرب وخلى ال vice-président يعاود يعني يرفض الطعن على l'Algérie. Ça veut dire موريتانيا هذا احنا عندنا علاقه طيبه، les amis de l'Algérie، mais بصح لا، الموريتانيا ضد الجزائر، يمشي مع المروك ماشي مشكل. انا بالقانون يعني ما يهمنيش بالقانون. La CAF هذه ما عندهاش مصداقيه ب les statuts تاعها هامليك. مازال كاين قوانين رفيق في العالم الحالي. نتكلموا ب les statuts، parce que تروح لل TAS، سمحوا لي، كي تروح لل TAS يا امين، كي تروح لل TAS، ال TAS يجي قضايا من la CAF، من الاتحاد الاسيوي، الاتحاد الاوروبي، امريكا. لو كان تاخذ قرار ضد القانون، لانه القمصان هذه تاع الخريطه الوهميه راهي ما تصيبها في حتى قانون. روح انت le règlement تاع la FIFA، règlement تاع équipement، il est plus clair على تاع la CAF. La CAF داروه شويه غامض باش يلعبوا به. La FIFA تقول لك ما دير لا خريطه لا اقليم لا وجه، لا توحي بذلك، غلقوها la FIFA. وحنا في la CAF، l'article 59 je pense من règlement d'équipement يقول لك ما ديش.